البنات ان شاء الله تكونوا كامل بخير. بون اليوم راح نديكم ان شاء الله دو فريز كوم نبروفيتيو مادام لي فريز متوفرين بزاف والناس تحب تموت على لي فريز. بون راح ندير ولا شارلوت. نعرفكم شويه على لا شارلوت. لا شارلوت هي عباره عن كاطو فرنسي قديم بزاف، هذا واش نعرف عليه. المهم نبداو. رايحين اولا نبريباريو بسكوي غولي. بسكوي غولي تاعنا واش راح يكون فيه؟ عندي هنايا 4 حبات بيض، كنت سيباريت الصفار على البياض، لي جون دوف على لي بلون دوف. عندي هنايا 120 غرام فرينه و120 غرام سكر، وعندي رشه ملح وفانيليا. هذا لو بسكوي غولي تاعنا. وثاني من جهه لا كريم تاعنا لاباري واش رايحين نديرو. عندي 300 غرام كريم فريش، وعندي سكر ناعم 100 غرام، وعندي علبه ياغورت تكون تاني ذوق فراوله ولا كما تحبوا. تقدروا تعوضوه بالماسكاربون تاني. انا نحاول ندير لكم حوايج اقتصاديين في متناول الجميع. وعندي هنايا لا بات اغوم الفراوله، اغوم ذوق الفراوله، هادو من جهه. وعندنا تاني راح نبريباريو لازم يكون عندنا مربى فراوله كونفيتور دو فريز، ولا نديرو اير كولي دو فريز تاني. من بعد نبريباري معكم حاجه بحاجه. دوك نبداو على بركه الله. البنات نبداو. عندي هنايا 4 بياض بيض، نبدا نطلعهم هما الاولين باسكو راح نوتيليزي غير البيتران. فوالا نحطو، نزيد معاه رشه ملح، نحط نطلعهم مع بعض. البنات بعد ما طلع لو بلون دوف نتاعنا هاولي غادي يتشكل لكم لو باك دوازو. دوك نحي نحطو من جهه ونكملو. دركا نزيد نحط ربع صفار بيض نتاعي، ونزيد 120 غرام تاع السكر. فوالا، ونزيد لا فاني. فوالا، ونطلعهم. ودركا نطلع العظام والسكر نتاعي حتى يبيضوا مليح مليح مليح، وندخل عليهم لا فارين ونكملوا. دوك نزيد نوريكم كلشي. فوالا البنات كيفاه ولا ابيض كما راكم تشوفوا، وزاد الحجم نتاعو. دوك نبدا ندخل فيه لا فارين بشويه نخلطهم. البنات نبدا ندخل بشويه البلون دوف نتاعي. فوالا بسم الله. دركا نخلط من الفوق للتحت باش ما يهبطليش البلون دوف نتاعي. فوالا، ونحط الفور en même temps يسخن لي à 160 degrés pour 12 minutes. و ça dépend على لي فور باسكو كاين اللي ما فيهمش لي مينوت وكل واحد كيفاش تاني يطيب. وكان حبيتيو ديروه لو بسكوي نتاعكم شوكولا، تنحيو 30 غرام من لا فارين ترومبلاسيوهم ب 30 غرام دو كاكاو مارون، كاكاو البني، باسكو الكاكاو النوار يشرب لكم يشرب بزاف ويشيح لكم لاباط نتاعكم، دو بريفيرونس مارون. وكان حبيتيو النوار ديروا جوست 20 غرام كاكاو، ما تحطوش 30. هذا ما كان. ودوك نحطو سيداتي، دوك نوريكم كيف نديرو في البلاطو. فوالا البنات القوام نتاع لاباري تاع الخليط. دركا نجيب باش تكون عندكم خدمه بروغ ونقيه، نجيبو اون دول une fois à douille jetable. فوالا، دوك نحكم نعمرها. بسم الله. بنات نقصها هكا. بسم الله. ندير ان كادر. فوالا،
وكاين لي طابي نتاع البسكوي غولي. درك عاد كلشي متوفر في الحوانت. تقدري تعاودي في بلاصه البابي كويسون. كما قلت لكم نطيبوها 160 دوغري جوست ينشف لنا برك. فوالا ودرك البنات نحطو كما قلت لكم يطيب 160 دوغري 160 درجه ل 12 دقيقه جوست ينشف برك وياخذ لنا شويه دوغيور. فوالا درك البنات راح ندير الكولي دو فريز نتاعي. راح نحط 2 مغارف سكر برك ما كترش على الحلاوه بزاف. وماذا بكم طيبوهش بزاف باسكو كون طيبوه بزاف غيولي لكم كونفيتور. جوست يعبي الغاليه وهذيك الفريز شويه تذوب باسكو من بعد غنميكسيوه. هذا ما كان. دوك نحطو يطيب. فوالا البنات البسكوي غولي بعد ما طاب جوست حمرته شويه برك من الفوق خد عليه دوغيور. ودرك ما نديروش الطريقه التقليديه نتاع هذيك نديرو نجيبو طورشون نلويوه فيه كيما هكا وهو في بابي دو كويسون. ندخلو للفريغو يبات ليله كامله في الفريغو ومن بعد من داك نجبدو ونخدم به. هذه هي لاستوس وتجي بزاف وما يتكسر لكم ما والو باسكو كي تروليوه هكا سخون سي سور يتكسر. كاين بزاف بنات يشكيو من هذه البسكوي غولي يتكسر لهم. انا نقول لكم هذه الطريقه جربوها وعلى ضمانتي باذن الله. دركا نروحوا لاكريم نتاعنا. عندي هنايا كما قلت لكم 300 غرام كريمه طازجه. عندي بو ياغورت و 100 غرام سكر ناعم. كما قلت لكم دائما لاكريم فريش طلعوها وحدها. دوكا نحطها وتكون بارده مليح. دوكا نحطها تطلع وكي تطلع لي نبدا نحط بشويه السكر. فوالا البنات بعد ما طلعت لاكريم فريش نتاعي مع السكر طلعتهم مليح. نزيد البو نتاع الياغورت نتاعي ذوق فراوله. فوالا ونزيد لا بات داروم تاع الفراوله. بعد نزيد نقلب ميكساتير شويه. فوالا البنات القوام نتاع لا كريم بعد ما زدت لها البواط نتاع الياغورت ولا باتاغون. شوف ليك هاوليك القوام نتاعها زادت شدت روحها مليح. دوك نزيد نحط لي بتي دي نتاع لي فريز ونخلطهم ونقلبها للفريغو حتى نوجد البسكوي غولي نتاعي ونبدا في المونتاج نتاع لا شارلوت. فوالا البنات بعد ما طاب لو بسكوي قصيتو اون دو كيما راكم تشوفوا. وراح نكمل نوتيليزي لو ميم بابي كويسون باسكو كون نوتيليزي واحد خلاف جديد راح يشرب لي كامل هذا واحد لو كولي وهذيك السريده نتاع لو بسكوي التشماخ نتاعو راح يشربه لي كامل. باغ كونطخ هذا اللي ديجا طيبت فيه ديجا كشرب لي لو غرا كي نحط فوقو الشربات ولا ما رايحش يعاود يشربه لي. هذه ثاني اون غومارك. دركا راح نحكم هنايا لو كولي. فوالا نشرب به لو بسكوي. ما لحيتوش مليح باش يبقاو لي حبيبات. البنات انا هاد لو كولي كنت يوتيليزيتو في بلاصه لا كونفيتور. نتوما تقدروا ديروا لا كونفيتور. دركا ندوروه كيما هكا. بسم الله. نزيد الحبيبات الثانيه
سيريها مليح. فوالا البنات، بعد ما روليت البسكوي غولي دوك نرجعو شويه يحكم يبرد لي برك شويه، جوست ما يحكم لا فورم ونجبدو ونقصو ونبداو نخدمو. فوالا البنات، بعد ما برد البسكوي غولي جبدته. وهنايا لا شارلوط معروفه انها تجي على نصف كره، تجي بالشكل هذا، حطيت البابي فيه باش يساعدني كي نخرجها، وتاني باش البسكوي نتاعي ما ينشفليش. فوالا دوك نبدا نحكم البسكوي غولي نتاعي نقطعو. دوك نقطع البسكوي غولي ولازم يكون الموس مسنن كيما هكا، ونقص قصه، نحاول نقصهم كامل قد بعض. فوالا كيفاش نجيب السالادي، نبدا نستف الحبيبات نتاع البسكوي غولي. فوالا ستفهم ساير داير نفس لا فاصون كاملين. التحليه جد سهله وبنينه بزاف، سورتو اللي يحبوا الفراوله دائما نحاولوا نخمو عليهم. لا صدقوني تجي فريمون هايله بزاف وخفيفه، سورتو اللي يحب الناس اللي تحب لو بسكوي بزاف اكثر من لا كريم، باسكو كاينين اللي ما يحبوش بزاف لا كريم، حنا نحترموا الاراء كامل. فوالا البنات، بعد ما حطيت البسكوي غولي لي مورسو حطيتهم. فوالا دوك نجيب لا كريم نحطها، نحاول باش نحط كميه نتاع الفريز. فوالا صدقوني تجي بزاف هايله. فوالا دوك نكمل نعمر السلاد نتاعي. لا بغات تغطيو هادوك ماشي مشكل، فوالا كيما هكا. سورتو رمضان مليحه بارده، انا تعجبني بيرسونيلمون، تعجبني بزاف تو سكي سكري انا نحبو. فوالا البنات نجيبو اون سباتول اكود نملسوها هكا مليح باش تدخل لا كريم هذيك البلايص اللي ما دخلتش فيهم مليح. فوالا كيما هكا ندخلوها مليح مليح مليح. ودرك هادوك نجيب لي شوت هادوك اللي بقاو لي ما فيهاش، نجيب لي شوت هذا ونستف. ماشي اوبليجي لازم ديروا اون كوش ولا جوست كيما هكا كقاعده. فوالا البنات، بعد ما كملتها بقاو لي هذوك لي شوت زدت سديت عليها، ما تهمش لازم تسدوها كامله، نو جوست كيما هكا. من بعد نقلب عليها البابي فين. فوالا ودو بريفيرونس تزيدو تجيبو تحطو عليه واحد
الصحن يكون بلا، ونحطوها ليله كامله تبات، ونخليوها دو بريفيرونس ليله كامله في الفريغو باش تبرد مليح وتحكم روحها. ما تخافوش لي بسكويت ينشف لكم باسكو رانا مغلفينه بالبابي فيلم. هذه هي لا روسيت نتاع اليوم، وان شاء الله نتلاقاو في صحن التقديم. البنات بعد ما باتت لا شارلوط نتاعي ليله كامله في الفريغو، عندي هنايا سوطارت نفكها من الفوق. بسم الله. فوالا دوك نحطها على السوطارت نتاعي كيما هكا. بسم الله. ونقلبها. فوالا بسم الله. فوالا دوك نحي لها لو سالاديي. فوالا نحي لها البابي فيلم هذاك. ودوك فوالا كيفاش جات لا شارلوط نتاعنا. دوك نكملوا لها لا ديكوراسيون. هي نورمالمون تجي كيما هكا، ما عندهاش ديكوراسيون. انا شويه برك حبيت نشبعها، ودوك نوريكم شويه كيف نشبعها. البنات عندي هنايا دي فريز قصيتهم دي رونديل، دوك نديرها طولو طور كيما هكا نكملها، وانا نكملها ونتلاقاو في صحن التقديم. بنات الوصفه نتاع اليوم كانت شارلوط فريز تري رافريشيسونط وبنينه بزاف. كي تجربوا الوصفات باتوهم لي في الكونت انستغرام نتاعي لا باتيسري دو ميرا ولا الفيسبوك. والبنات معنا اللي جدد ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا رنة الجرس باش يوصلكم الجديد نتاعي. والسلام عليكم.